فما في حاجة بتخليك انت تشوف زول حتى لو اخوك اللزم. يا زول، ده موضوع بتاع روح. يما ارحميني، انت لازم تكون زول عاقل وحاول عقل الناس اللي معاك. لو اصلا في ناس فعلا ما عندهم ذنب في الاشياء دي وما قبلانينها، اتواصل مع القوات المسلحه، انا متاكدة بامنوكم وكمان بكره. طيب، دقيقة ناريمان. شنو؟ اها. ناريمان، اسمع كلامي. خلاص، انا قلت أحسن. لك كلامي اللي عندي يعني بطريقتك. خلاص، سمعت هاي، خليني انا اقول كلامي. قول. احسن الشاف ولا اللورو؟ والله على حسب أحسن. الموقف، اها. احسن الشاف، صح. يلا، في عمده في سنجة، الجيش جلو كويس، يعني هو عمره الكامل في سنجة كويس، عشان هو رزيقي. الجيش جلو، قال له: يا اخي توريني عندكم اولاد؟ خش قال لهم: الاولاد دي انا مسجل اساميهم بالحرف الواحد، اسي بديكم له كويس. مشى جاب لهم الورقة دي سلمها لهم، ويلا ضربوا اخوانه كويس. ده لا، كله لا، ما عشان أظن شيء الجيش شيء يعمل عنصري. كده. اقسم بالله يا ناريمان، اسي انا ممكن ارسلها لك. الا يكون ثبتوا عليه حاجة يعني، الا والله يكون والله ما ثبت له. في قال لهم شيء مسائل. اسمع كلامي، قال لهم: والله نحن اي حاجة كويس. وقال لي: عندكم اولاد نحن عارفينهم معاهم؟ قال لهم: ايوه، الاولاد دي انا هسي مسجلهم لكم قاعدين. اقسم بالله يا اسمع الكلام ده كويس. انت ما فضل لك الجيش الزمان انت بتتكلم به. نحن كان في جيش وطني، اقسم بالله نقيف معه، لكن ما في جيش وطني، الجيش ده كله جيش عنصري. حاجة ما بصدقها، لانه الان والله يا ناريمان قيادة انت ما قيادة تصدق الجيش انت فتحت فعلا. فتحت بابا، اسمع، فتحت ابوابها بسرعة وقالت اي زول بيجي بسلم لقيادة القوات المسلحة شعب السودان والمواطن نحن مسامحينه، الا زول والله يقعد ده كله يتلفت كذب. ما اقسم عندهم. بالله. يلا يلا، انا داير اوريكي الناس اللي انا بتكلم عنهم، ديل اسره ابراهيم جابر واسره جوني عسيل اللي لسه شغال مع الجيش، اللي لسه في الخرطوم ده وظهر لكم في القصر، انت بتكوني شفتيه، اسمه جوني عسيل. ديل اسرته عمده، وهسي حاليا ده صور عند شيباني عمره 70 سنة ذاته، ما زول شاب عشان تقول زول ده بيكون دعامي ولا يازيك ولا كده. ما عشان ده نحن حاجة شفناها بعينه. يلا، ياسر العطا ده مصرح التصريح على العلن كويس. ما في طريقه. بسبب ما ساي. ما في بسبب سبب. ما انت اسمع كلامي، حتى كان في سبب ذاته، انت في الاعلام بتقول كلام زي ده، انت كده تاني، صح ولا ما صح؟ لا، ما انت لازم تبعد نفسك. بعد امشي وين؟ امشي زي النيجر اللي بيقولها لي ده، امشي لا لا، النيجر. ما تمشي انا النيجر، اسمعني يا مجنون. جدي اسمعني. داوس مع عبد الرحمن المهدي، يقول لي انت نيجري، يقول لي انت نيجري. انا هسه ده اجيب لك اوراق من عبد الرحمن اسمعني. المهدي كويس، بهني جدي ده باستقلال السودان. جدي ده اسمه كاد وقع فوق عبد الرحمن المهدي. يقول لي، قال انا نيجري.